صاحبتي تطلع الصينيين. دكتور محمد، ما تروحش سفيان. ما نروحش خوتي، رايح. تحية سفيان. هذه حالة جميلة، بغيتيني نطلع غير هذا قلت لك ما تفهم ما يفهم، طلعت هذا كاع. اختي هما جاو، شو بغيتيني ندير لهم؟ لمين جاني كيما على من فوطيت؟ فوطيت على بوله تبون. عند لو انا عندي واحد نعرفه. ما تفهمش. انا ما نعرف حتى واحد، نعرف غير بويا تبون. ما تفهمش. شحال راه معنا بونا تبون؟ 5 سنين. جميله، قولي العودة فيها 5 وعودة فيها 5، صافي 10. أنا ما عرفت حتى حد. طلع كاش واحد. كاش يا جميلة، خلينا نهضروا مع أحبابنا وقيلنا من جولة. ها والله العظيم شو قالوا؟ قالت لك ركبها الجميلة، شو يركب لك؟ ركب ركب. عايشة روحي تملك كاشي نموت عليك. صفية، مرحبا بك انت وجميلة سعيدة. تحياتنا للناس السعيدة، ربي يخليك اختي. جميلة، بغيتي الصينيين. ما تفهم الصيني شنو هندي. ليا وما تاوعنا شوية فيها فتش. تيلي مشيت فا جميلة. ايوا. عاودي عاودي شعلي التيلي اختي، عاودي. شو كبر سمحتيني، شو تخش علي التيلي. تعالي جميلة، سيعي تعالي اختي تفابلو. فوتي تشوفي فرشي لي، تشوفي ديك البلاصة وفوتي لي داك القشقاش اللي طاح تاع الماء، فوتي لي داك القشقاش اللي طاح تاع الماء. لكم القدر والمقرر parce que تبغوا سفيان، سفيان بعيوبه وبغيتوه، سفيان بيتمه وبغيتوه، يا الحريين يا المسمومين يا اللي يا اللي يا اللي. ها حوجيانا حوجيانا في عمري وفي كبتي، يا اللي عندكم الام وعندكم الجد وعندكم الاهل وكاع مداورين بيكم وما كنتش حامدين ربي. حنا ما عندنا والو، عندنا ربي وعندنا هادو اللي هم في التيك توك اهلنا ورانا حامدين الله. يا اللي عندكم علاه تحكوا نيوفكم وما حمدتوش ربي. راكم مانيش باغيكم الخيمة تخلى، مانيش باغيكم تبكوا البكيه اللي بكيتها انا هذه كاع ما نبغيها لكمش. ما تسكتينيش وتقولي لي اسكت. ما راهم يتامى كيفنا، ما راهم مقرحين ولاهين لاهين لينا ولاهين كلامنا ولاهين كاع بنين الكلاب وولاد الكلاب. شوفي من نتفكرهم تقولي نحط نبكي لهم الطاسيله تاع الطاسيله تاع والديهم. حوجيانا حنا تحرحيرتنا غير ربي اللي داري بيها، ولا اللي قراب نيشان، وكي قال لك وعندهم العاطفة من جهتنا اللي يحسوا بالتحرحيره تاعنا. ويا حوجيانا اوي الخيمة عامرة، خيمة الجرا، خيمة الاولاد، خيمة الجدة والام، خيمة كاع الصوالح. وعمرنا ولا حسدناكم، عمرنا ولا خلعنا فيكم حاجة، ما تخلعناش فيكم. حنا خلعنا التراب الغدار. الا قلت لي سفيان التراب الغدار خلعك وهد لك كتافك، هذيك واه قوليها لي وتضرني في قلبي. حاجة ما تضرنيش، كل حيه ذقنا منها شوية، كل حيه ذقنا منها شوية. ركبنا في الطيارة، ركبنا في البابور، روحنا الخلط على فرنسا اللي خريكم السم والدم اللي راهي مرضتكم. درنا حوسنا عرفنا كاع الدنيا باللي فيها، بصح مازلنا محرحرين على التراب الغدار. تراب واه الغدار خلانا الدار. يطول عماركم وربي يخليكم لينا شوية ان شاء الله. ربي عاطيهم كل شيء ولا هينا. قسما بالله العظيم ماني باغي، مانيش باغيكم خيمتكم تخلى، مانيش باغيكم تحسوا بالتقرويحه اللي حنا حسينا بها، مانيش باغيها لكم. ما نطلعش جولة، قوليلي شنو نطلع جولة جميلة. خليني اختي، خليني نفرغ قلبي، خليني قلبي مازال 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 باقي لي واحد شوية باش نخوى قلبي راه معمر كي صندوق البوشطه. حوجيانا حنا وين كان الريح امنا به. غادي كاينه جميلة نهود بالطيب والصيمه. واحد ما تفهمش. ما عنديش خايتي انا اللي فهمتهم وما سلكتش منهم، بغيتي تجيبي لي واحد ما فهمتهش. روحي عليا نخطك بصبعان. روحي. داروا لك قالوا يقفلوا مليون تكبيس. وبغاو يقفلوا مليون تكبيس، ما بغاوش، ما عرفت بالهم. يا ما عرفت بالهم بالهم. عايشه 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 وكولي كاشيخ. عايشه عايشه كولي كاشيخ. الجوكر خويا بزاف بزاف، الجوكر خويا بوبيه بزاف بزاف. لا غالب حبابي. دير جولة نقفلوها مليون، واه جولة نقفلوها. عاودي بلا جولة نقفل المليون. سي خليني جميلة من الناس، خليني من الناس، خليني حنبوك، خليني المنشر وصيك المنشر مولاها ربي. هيا كنت نخبر، خليني كنت نخبر، كنت ندعي على اللي ياكلوا فينا. حكام هكا يقعدوا الناس جميلة زعما امام ربي وامام النبي. هذه قاعدة كي قعدتها ساي نوضي سكمي روحك ندور الكاميرا تقعدك في التاريخ. نوض نوضي قعدي كيما البني ادمين. ما قدرتش تولي دخلتي عليه. لطيف. قالت لك دير carré كيفاه؟ ندير coupe casquette هاكا صافي. نوضي جميلة فرشيني. نوضي المود دخلتني ظنيت اني باغي خلتني نشهد. خليني نشهد. لا غير راك عاي وصاي. خليني نشهد. كاين اللي كيشوف حاجة يفرح. قادر زعما تجينا حاجة هكا هنايا على بالك جميلة كنا يسدوا الناس باه نفطن direct. جميلة هذه العاشرة حطي التليفون. انت امك شبعانه رقد وشبعانه راحة. سي غادي نخلي لك ال live ليك وانا راقد هكا. شوفي حبابي شي يقولوا عليا. ليا ماكش شبعانه رقد. وين كنتي؟ كنتي في داركم راقد خوت. هي هذه حاله هذه. عشيتها احلى شميشه تجيب جميلة كادير، خاطش كادير يفرح جميلة من خرجك. شتك كادير تبغيه جميلة. كادير ثاني شتك تحترميه وتبغيه. بالعليا الثقة اختي برك ما يدخل عليا. وتخلى خليني ندير الكريمة تدير على البرود. بالعليا غادي كينام. قالت لك صافية انا من برا. جميلة هو سيدي خلي تشوفي كلشي، خلي باقي طيحه بالتلباني. القهوة شا دارت دقاتك القهوة شا جاب الجاب كيما تهرسي لي الكاس من الاني. ماشي قال لك نعطيك ترمي تعطيها لعمره تنكتبوا اسمه راح يكون يشوف فينا وتجي العيب وربي. لا دوك داخل التيك توك اقعد كيفنا رانا مجمعين كيما العباد. واه نحسن كاع شو ماله الغربة كتلتني. كي غير يحمل لي على الطابله نقول كرهيبه مسحيلي هو اللي منها واسي باه لا تنشف. يا لطيف خفي ما خفي الدخان خفتني. خلي شكايري على كتفتشيني في شكايريه التبريات. شا داروا لك الشكاير؟ قولي لي شا داروا لك. ماشي فطور فطرناه. والله الا تفكرت خويا والله غير في الخير. تحياتي ليكم امل والدخله الزينة المكبسين عائلتي ما نجمش طبت حاجة anormal راهم عاطينها لي ويقولوا ما رانيش نجم ندير ال live. ها اقسم بالله العظيم بغيت زعما نحضر الليلة الانتخابات ونفرح وندير ال défilé ما نجمتش. ليا انا شراني نخدم علاه راه صاري فيا هكا. شو داروا لي يا يدير لكم الدليل. كليت شاكليت خوخ وراكي البرنسيسه وراكي الشابة جموله وراكي. تحياتي toujours الناس المغرب. راكي جميلة كادا غير سخسي عليك مسكين. ارمي عينك من ثم يا لطيف. حوجي انا الف عام جريه. زينب والدخله الزينة اختي ربي يخليك ويغنيك ان شاء الله. كادير وناس الانجليز جميلة في الغيبية جميلة وناس الانجليز. لا هو يفرح جميلة زعما هكا من يديك تاكلي كاش حيه يفرح من قلبه يقول لي سفيان جميلة حمبوك ما تغبنهاش. بصح ثاني انتم من انتم كتبوا لها ما تغبنيش خوك. جيهان ربي يخليك جيهان. كادير السيزار في القلب بالاشارة انا ما قلتلكش روحي منها. شنو ما فهمتش؟ باغي نطيح جميلة باغي نتغاشى. تعرفي انا كنت تقولي لي انت انا باغي نرقد وتكوني باغي تطيحي تتغاشي نيشان نفرش لك على كفوف الراحة. شوفي شو في بلاصتي شو دارت. شوف وفي ديك البلاصة ويا ربي ربي يخليكم الوجوه الطيبة. صحيح كملوني. ها واش نديرو؟ ما عادش ياكلوا هما اختي، باتوا سهرانين، باتوا قاعدين. ها حوجي انا في عمري. جاتنا عند العقايب وعند الكبر. ما جاتنا عند العقايب وعند الكبر. بنادم ماشي ينجم، ما ينجم يعادي، ما ينجم والله. بصح كي يهلكوك الله غالب تنعميك. اي استني ثم فوتي فيها. عاد كي قيقيك. ويا انا خيتك شكون اللي كبرت بيا؟ كبر ميزك. هذا الدسامة عاد غسلتيه ولا لا؟ غير ناكل. تعرفي الدودة، انا باكي الدودة اللي تكون في كرشك جميلة. او انت تاكل تاكل كليتها في التقسيم. جميلة. قال لك كي ما تغسلوش ال dessert هذاك ال produit يولي دوده. على بالي. وديك الدودة تروح l'estomac. تتربى في لا تنحرك في البلاصة، في l'acide، في l'estomac. شو هذا l'acide؟ ما على باليش انا واحد المادة. ايه ديك المادة قال لك ذوب مغرف. هايلة. كيما نقولوا تصرتي مغرف تذوب في كرشك. اللي خاف هذيك الدودة هي في كرشك جميلة تجيك. كي تشبعي ماكله تنوض. انا فيها توحشت نفس السبع جميلة. هذو الخوخه تعرفي كي ملحمة جميلة.